فيكم أصدقائنا، وكل عام وانتم بألف خير. أصدقائي مثل ما عودناكم لفات لبيوت النجوم، اليوم صارت عنا بشرى عواد، خلينا نشوفها مع بعض. بشرى كل عام وانت بخير. وانت بخير. شو أخبارك بشرى؟ الحمد لله تمام. بشرى شو بتحبي تحكي بالعيد؟ كل عام وانتم بخير، وإن شاء الله ينعاد علينا وعلى الأمة الإسلامية بألف خير، وإن شاء الله تضلها دائما الأمة العربية والإسلامية بخير وسلام، ويعم السلام بكل بلاد الوطن العربي يا رب. بشرى بتتمني بالعيد إيش يصير؟ بتمنى بالعيد نوصل لأكثر درجة ممكنة من الإحسان، حتى يعني في عنا، بس بتمنى لدرجة الكمال إن شاء الله، وبتمنى السلام يعم ببلاد العرب يا رب. بشرى كلمة لجمهورك. بحب أحكي لهم كل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله ينعاد علينا بالصحة والسلامة، وبحبهم كتير كتير كتير، وبتمنى لهم عيد مبارك يا رب وأضحى مبارك. بشرى شو بتحكي لمديرات صفحتك بالذات؟ مديرات صفحتي هم اخواتي وصحباتي، وبعزهم كتير وبحبهم، هم بيعرفوا قد ايه انا بحبهم. وبوجه لهم تحية كتير كبيرة، لأنه عن جد هم عم بتعبوا معاي، وهم يعني نجاحي بال social media بعد ربنا سبحانه وتعالى. بشرى احنا هلا اجيناك تقريبا عصريات، هلا انت شو بتعملي من الصبح وشو بتسوي بعد؟ تفضلي بشرى. أول شي بصحى أول يوم العيد طبعا من الفجر على صلاة العيد، بسلم على ماما وبابا وإخواني، وتاني شي بعدين بنذبح، بعدين نروح منلف على عماتي، ويعني أهل بابا وأهل ماما، بنعيد عليهم، عماتي عمامي خالاتي إخوالي وكلهم. وبعدين إخوالي بيجوا عنا، خالو معاوية وخالو محمد بيجوا بعيدوا علينا، وبنتسلى كتير. بعدين كلنا بنتجمع عند تيتا، كل العيلة عند تيتا أم ماما، يعني كل العيلة بتكون موجودة وضحك، وبعدين نتغدى مع بعض. بعدين إذا يعني إذا قدرنا بنروح منطش على مول، على الملاهي وهيك. خلص خلص أول يوم العيد. كلمة لصديقاتك ومعلماتك في المدرسة. أول شي كلمة لمدرستي، مدارس الحصاد التربوي اللي هي بيتي الثاني، وبحب أوجه لها تحية كتير لأنه علمتني كتير الحصاد بأخلاقيا ودينيا وفكريا، غيرت فيي كتير. مساتي هم أمهاتي، يعني أكتر ما يكونوا علاقة مس بطالبة. علموني كتير، وقدوتي أكيد كل واحدة فيهم أخذت منها صفة حلوة، بوجه لهم تحية كلهم بلا استثناء. وصحباتي أكتر من خوات وأكتر من عيلة وأكتر من حبيبات قلبي، وبوجه لهم تحية كمان كتير كبيرة. طيب بشرى شو هلأ حابة تسمعينا بمناسبة العيد؟ حابة أسمعكم للعيد رجعنا كراميش تجمعنا بالصوت العالي تالكل يسمعنا، للعيد رجعنا كراميش تجمعنا بالصوت العالي تالكل يسمعنا. اسمي أنا بشرى عم بحمل البشرى عالطاعة والإيمان بكبر أنا بكرة، اسمي أنا بشرى عم بحمل البشرى عالطاعة والإيمان بكبر أنا بكرة. ما شاء الله عليكي نجمتنا المبدعة بشرى عواد، شكرا لك وكل عام وانت بألف خير. أساتي لا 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 رنودة رنودة حسبي ربي لا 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 ما في قلبي أبوتا صلي وسلم لا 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 على محمد سورة إنا آمنا لا لا.